أشهر العلاجات الطبيعية للكحة أو السعال: رقم واحد العسل الأبيض أو عسل النحل، لأن معلقة أو اتنين من العسل بتساعد على تقليل إنتاج المخاط أو البلغم، وبتساعد على قتل الميكروبات وتطهير الحلق، ولكنه لا يتم إعطاؤه للأطفال أقل من سنة لتجنب الإصابة بالتسمم الغذائي أو البوتيوليزم. تاني حاجة هي المشروبات الدافية، لأنها بتعمل على تهدئة السعال أفضل بكتير من المشروبات الباردة، ومن أفضل المشروبات الشاي والنعناع والزنجبيل واليانسون. رقم تلاتة الزنجبيل، سواء عن طريق أكل جذوره خام أو خلطها مع العسل الأبيض في مشروب دافئ، لاحتوائه على مواد تساعد على إرخاء العضلات اللي بتسبب ضيق في التنفس، فيساعد على التنفس بحرية والتغلب على السعال. رقم أربعة المية، لأن شرب كتير من المية بيرطب الحلق ويقلل من حدة السعال ويقلل من سماكة وكثافة المخاط، فيساعد على التخلص منه وتخفيف السعال. رقم خمسة استنشاق البخار اللي بيهدي ويرطب مجرى التنفس، خاصة مع إضافة النعناع اللي بيدي راحة أكبر. رقم ستة غسيل الأنف بماء البحر، وده موجود في الصيدلية بأشكال كتير، لأن ماء البحر بيساعد على تخفيف التهاب الأنف وطرد المواد المتسببة في الالتهاب، فيساعد على التنفس بحرية أكبر فيخف من حدة السعال. والعملية دي ممكن تتم عن طريق استخدام الجهاز اللي موجود في الصورة واسمه نيتي بوت. رقم سبعة نبات الإلدربيري أو البيلسان، سواء كان في شكل كبسولة أو سواء تحضيره كمشروب، وفي بعض الدراسات بتقول إن تأثيره ما بيبقاش وقتي ولكن بيحتاج دقايق عشان يعطي مفعول. رقم 8 المنتول، بيفتح ممرات التنفس علشان يكون التنفس بحرية أكبر، وبالتالي بيحد من شدة الكحة. والمنتول موجود كدهان أو لبخة بتدهن على الصدر، وموجود في أدوية الكحة وموجود في النعناع. رقم 9 الغرغرة بالماء المالح، لأن ده بيعالج احتقان الزور وبيرطب الحلق، وبتقلل من سماكة المخاط أو البلغم، ويطرد مسببات الالتهاب للخارج. رقم 10 جهاز الهيوميديفاير أو المرطب، لأن ده جهاز بيرطب الهواء ويخلي الجو فاتر بجوار الشخص المصاب، وبالأخص الشخص المصاب بالكحة الناشفة، ويجب الحرص على نظافة الجهاز أول بأول لسهولة تلوثه بملوثات قد تسبب حدوث السعال أو تزيد من حدة السعال. رقم 11 الأعشاب، زي اللبلاب والمارشميلو والزعتر واليانسون، دي كلها أعشاب بتساعد في تهدئة السعال. رقم 12 حبوب الاستحلاب، وأفضلهم اللي بتكون بطعم النعناع وبتحتوي على منتول، علشان بترطب الحلق وبتقلل من فترة وجود السعال.